السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شباب رادم عند طير الطيور. هذول يعني طيور نسل. شوف وقع من عتنا واحد، نقول له نسل ما يصدق. شوف هذا من وقع، هذا رجع. طيور بعتها النسل، انتظرونا. هذا هن والله بعد هذا جناحه دم بي، وانا راح اخرب طيور على مود والله كم واحد طير طيورك طيرت لك اياهن شويه، بعد عذرونا ما طيرهن الا تي بس ريشه. يلا راد لها وكت عمر، راد لها اقل شيء اسبوع، اقل شيء بالموت اسبوع، ولو يبس لو ما يبسه. يلا خلنا نطلع الفيديو. طيرتش كم واحد عندي الجنحة كامل يعني، والله بعد بيهن بعد دم يعني، طير ما ميبس. فهذا كم واحد اطلب طير اقول له انا طيوري جريتهن ونسل ويعلقوا لي، فانا ما اقول اتجاهلهم، فسويت لهم طيرت لهم كم واحد دقيقة وهاي رجع نحطن بعدهن. طيور شوي تعبانه بعدها مرض الوقت يلا يقوم يطيرن. تقريبا قاعدتن صار فوق الشهر، لازم تقعد لها شهرين يعني. انا من تموز واب شهرين، والله تموز واب واحنا بالتاسع شهرين صار لها. انا تموز كنت اطيرها كم وحده بس الطيور ما تلكت بدايه تموز واب الشهرين ما مطيرهن الطيور، وبعد هم ما راح اطيرهن الا الجناح يبس. يلا حتى انا طيورة تمتع بيهن براحتي بالشتاء، مو انا هسه راح اطيرن والريش مالته تعوق او تخرب. والله بس شنو طيرنا كم واحد طيرنا اياهن غير خلت يبس الطيور اللي طلع شو اسمه يقولوا وياي الريش تيبس وسهله، لا حد يستعجل. انا جاي اصور مقاطع فيديو على مودكم، والله على مود الشباب ما يصير ملل ومقاطع دائما اطلع شلون اطلع الطير خرجه المهم اسوي لكم بيها حتى معلومات، وان شاء الله شوي ما نتاخر احنا عليكم. البارحه بدل شو اسمه بدلت الطور مال مي ما يشربون منها تعلمات على القديمه، ما يشربون منها تعلمات على القديمه والله. فجبت القديم حطيت بيها مي، حطيتها بصفها، قلت فكت الله منا شوي يشربون، بس بعدها نفس المي مالها ابد ما شاربات منها. يتعلمن عطشن وطين لها، بس خليني شوي يتعلمن وما وخر عندي، نخاف الطيور ما متعلمات يبقى. شوف رجعت لكم، كانت عندي طيور اثنين تقريبا، طواير اثنين ثلاث طواير اربعة هن انا ما مطيرهن تقريبا، صار 6 اشهر ما مطيرهن، وكبيهن صغار يعني اثنين ما مطيرهن ابد عفتهن. ف انا جاي اصور ما ادري ايش سويت، ما حسيت الا اثنين معتهم طارن وراحن لي غاد، فهسه رجعن يا هي منعتهن. هذه شبع لها طيرة، ذيك الطيرة راحت، وراح هذا الفحل، لا مو الفحل، الطيرة مال هذا الفحل وينها؟ هاي يمكن جاي تنقر بها ملابسة حلقة، راحت ورجعن. والله هناك حطت لي غاد الطيرة بعدني ما مخرج يعني، انا ابد ما مخرجها، خذت لها دايرين لعبت لها ذبت لها طيور رجعت. خلي افتح لكم البرج حتى يطب واللي يطلع. شلت الفرخ مال هذا، هاي واحدة منعتني اياها، الطيرة راحت. شلت الفرخ مالتها خليتها وين يم هاي، خليها هاي الزقة السوداني السود ما احتاجهن، هو بقى بس فرخ واحد عليه بلاج.
وهذاك الثاني، البقية سود، 3 سود. خليها، قلنا نخليها شو اسمه يزقن هذن البلايج انه بيضا واحدين ويزقن. شباب خلي شوي اطوف ذن الطيور وارجع لكم حتى اطلع ذنش الطيور ونسويكم. اي هسه رجعت. طلعناها شباب. طبعا صورت وحسيت قضوة بالتصوير، فلغيت التصوير وبديته من جديد. فتحت لكم هذا البرج ذن طببناهن. خلنا نطلع البقية ما بقية الطيور طلعهن. خليني بواحدهن يلعبن براحتهن. نطلع ذني ان شاء الله اليوم ما بالليل فاتح اشكالهن. يلا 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 طلعن. ابو البيض ولد، ابو البيض شو حصلنا من البيض احنا؟ لا تعال التلاوه. ايش عندنا ما عندنا؟ هذا الفريخ وهاي موجوده. البارحه ريتني يشربون من هذا المي ما يشربون. هاي ما شربت لحد الان من والله هسه انا قلت خلنا دمعتها شويه مي بالقاع كذا. رجعت طبت اخذت نام على البيضات. شنو شباب؟ قلنا حذرونا ما طير هسه ونسي يوقع، وهنا وقع طير ما حد يطي، فعلي من انا اخسر طير وادرب طيري. الطير مالتي ما حد يعطيني اياه، والطير مالتي نسل يعني ما يقاوم، يعني ياخذ دايرين او بعدين شويه وقع هناك. هذا العدي قدمته لكم اليوم. انا اعوف ان دشرا خلين في الساعه. انا الطيره شبعه دشر دائما اقولها. ولهنا انتهى مقطع الفيديو. لا تنسونا باللايك والاشتراك وفعل الجرس حتى يوصلك كل شيء جديد. وهذا مقطع اليوم بسيط.